الشاب هذا اللي قتلو في مطعم ماكدونالد، فيه تقتل جوج ديال الشابين بحادثة سير مميته. حنا ما عرفناش واش حادثه ولا ضربهم ولا قتلهم عمدا، قتلهم ما تعتقل لا والو، ما حيدوا لي لا permis، الرخصة السياقه. كيف جرت العادة ملي كتكون حادثه سير مميته، راكم كتعرفوا كاينه عقوبه حبسيه ورخصه السياقه راه كتحيد. هذا السيد هذا توضع في الحراسة النظريه. وكيتوضع تحت الحراسة النظريه. هذا السيد هذا قتل جوج ديال الوليدات صغار، ما تعاقب، ما تحيد ليه ال permis، ما دار تحت الحراسة النظريه، وبقى طليق، حر طليق، حيت هو من الاغنياء ديال البلاد. وفي هذه السنة هذه 2023 نفس الكره عاوتاني دار، قتل شاب دكتور. ولدي جا من الرياضه، كان في مشى ترينا، قال لي انا غادي نمشي نتعشى في المحمديه. مشى هو وهذاك الصديق ديالو اللي غادي يموت معاه تا هو في السياره. كانوا جايين راجعين تعشاو، وعيط عليا قال لي انا راجع بابا. فاذا بي داز واحد الساعه، كنتفاجئ كتجيني مكالمة هاتفيه من قاعة المواصلات ديال من منطقة امن البرنوس، مفادها ان الاب ديالي راه تعرض لواحد حادثه سير. ما قالوش لي ولدك راه في خطر، قالوا لي غير تهرس. هزيت السيارة ديالي مشيت للسبيطار المستعجلات ديال المنصور، كنلقى هذاك الولد اللي مع ولدي وافته المنيه، مات. ولدي بقى فيه شوية ديال الروح، الزول مروج بقى في الانعاش، ادى الفجر، ولدي الله يرحمه مات. 5 سنين وانا مألم على ولدي الى حدود الساعه. قضية بقت جارية الى حدود الساعه، الى يومنا هذا ما تخدى لي حقي. وانا دوزت 37 سنة ديال البوليس نقية ومعروف من الناس، بوليس نقيين، ماشي انا بالشهادة ديالي، بالشهادة اي كاينين التحريات، كاينين الناس مختصين بالتحريات. رجل صالح شادين في الله، ما كنظلموش الناس، خدام في الشرطه. والابن ديالك حتى هو؟ ولدي نجح حتى هو مسكين في سلك الشرطه، كانت عزيزه عليه البوليس، نجح في الكتابي والشفوي. هو اللي عندي الوحيد، اللي عندي الابن الوحيد. هاد الناس رزوني في ولدي، عوينه وحده اللي عندي، وباقي كنبكي عليه الى يومنا هذا. وهذيك المسطره كلها فيها ثغرات، ما تطبقش القانون بحذافيره. وانا راه كنطلب باش تطبق القانون، وهذوك الناس اللي تستروا على هذا السيد هذا انا كنطلب باش يتعاقبوا. وانا ان شاء الله وباذن الله، حيت انا ما بقى عندي ما نخسر، انا وليد واحد راه مشى ليا، غادي نبقى في هذه القضية حتى الاخر، تندير عكاز باش يتخاد لي حقي. واي واحد متورط في هذه القضية انا راه ما غاديش نشاء باذن الله، كيف كيقولوا المثل، انا راه ما غنموتش فوق. دابا المراة عندي مريضه الان، حيت هو عندنا وليد واحد، كنا وليد واحد. انا بعدا كبرت يتيم، انا قلت هذاك الوليد راه غيدير الوليدات وتانا فاذا بهاد الناس طفاو لينا الشمعة ديال هذاك الموبل. هذاك ولدي كان محبوب عزيز على الناس ودريويش. هاد الناس انا باذن الله انا غادي نقول لك، انا غنبدا نهضر معاك بالدارجه. هاد الناس، هاد السيد هذا انا راه ما غاديش نوض فوق منه، وهذوك الناس المتورطين في هاد القضية انا راه غادي نبقى معاهم حتى الاخر تيتخاد ليا حقي. هذا ما في راسي. ملي تعاود كيتصلوا بيا الناس الاصدقاء ديال ولدي المرحوم الله يرحمه، كيعيطوا عليا كيقولوا لي: يا عمي، هذاك اللي قتل لك ولدك راه هو اللي قتل هذاك السيد في ماكدونالد. انا لست على علم، انا ما عارفش، ما بغيتش نتسرع، ربما نعود اتهم شي واحد ما دايرش. بقيت كنسول كنبحث، فاذا توصلنا بالخبر ديال القاء القبض عليه في مدينة العيون. ملي بقيت كنسول تبين لي على انه نفس الشخص اللي تسبب في الحادثة المميته ديال ولدي وديال هذاك الولد. هذاك السيد كنت عاقب في ذاك الوقت، ما غاديش يزيد يدير عاوتاني عقوبه، عاوتاني يبقى يقتل في عباد الله. هذاك السيد حيت عندهم المال وعنده واحد امو طاغي بمو، هذيك امو هي اللي طاغي بها، فهمتي؟ حتى شي حد من فوق. ولكن كاين القانون. ربما المسطرة. وكاين سيدنا الله ينصرو، وكاين القضاء، فهمتي؟ كاين القضاء في هذه البلاد، وان شاء الله باذن الله الامور راه غادا كتبدل الى احسن، وانا عندي اليقين باذن الله. راه غيتخاد لينا حقنا، غيتخاد لينا حقنا وباذن الله. وراه كاينين الناس الصالحين في هذه البلاد هذا. ولدي انا ما غاديش يرجع ليا ولدي، انا عندي جرح في قلبي غادي نبقى معايا حتى غادي نموت. انا ولدي انا ما غاديش يرجع لي، انا دقه ديك الجرحه ما غاديش تشرب. ولكن هذاك السيد انا بغيت يتخذ فيه قانون، بغيت هذا السيد هذا يطبق في حقه القانون بحذافيره، حيت هذا السيد الا عاوتاني تستروا عليه كيف تستروا على القضية ديال ولدي غيخرج وغيقتل لينا كلشي، غيبقى يقتل في الناس. وقتل ولدي بسيارة فاخره Porsche Cayenne، قتل ولدي Porsche Cayenne. وهاد الدري هذا الدكتور، هاد الدكتور الباحث، هاد الشاب اللي هو اللي عند والديه قتلو ديك كيويت. هاد السيد كيبان لكم راه فوق السلطة حيت عنده المال. هاد البلاد هادي اللي عنده المال يشتف على اللي ما عندوش. ها هاد السيد انا بغيت الحق يتاخذ فيه. هاد السيد هذا من الناس الجبابرة اللي كيشتفوا على الدراوش. هاد السيد هذا واخا غادي تخاد ليا فيه حقي هنا انا عندي اليقين غادي يتخاد الحق، ولكن راه غدا امام الله راه والله ما نسمح لي بالله، حيت عطبني في القلب ديالي. عندي وليد واحد، ولد واحد اللي عندي، والله ما نسمح لي بالله. وانا عندي يقين على انه القضاء غياخذ لي حقي، حيت كاينين الناس الصالحين في القضاء، وكاينين الناس نقيين اللي يدهم نقية، وكاينين الشرفاء. لست على علم، قالوا حادثه سير. الوقت فاش وقعت الواقعة ديال الحادثة جاو الاهل ديالو هزوه الطوموبيله، وكان معاه مرافق ما تسمعوش ليه، هزوهم هربوهم. شوف فاش كان في الطوموبيله، انا العلم لله، انا ما غاديش ندي ذنوب. بقات الطوموبيله تما، هزيتو هربتوه، ولدي بقى كيموت. جات l'ambulance، هو وصاحبه بقاو كيما ما كاين لا l'ambulance لا والو، حتى اللي عطاه الله عطاه، حتى هما هربوا ولدهم ومشاو. ما غاديش نبقى نجبد داك الشيء ديال كاين التواطؤ. داروا لي كروسه نهار التقديم وداروا ليه شي حاجة هنا، هو ما كفيه حتى شي حاجه، وجابوه تقدم وخرج عاوتاني، ما دار تحت الحراسة النظريه، ما تحيد ليه permis، ما تحكم حتى شي حاجه. السيد عادي، حيت كيف جرت العادة حادثه سير مميته راه كاينه عقوبه حبسيه وكيتحيد ليه رخصه السياقات. السيد ما كاين والو من هادشي. هنا كيبان لك على ان هادشي راه كاين تواطؤ، كاين تواطؤ، كاين الناس ماشي يد خفيه، ايادي خفيه. وانا كنطلب من القضاء باش هاد الناس هادو اللي تستروا عليه في هذيك القضية اعاده البحث، واي واحد متورط انا راه والله ما نوض فوق منه بالله. على إثر الحادثة الأخيرة التي ذهب ضحيتها الشاب بدر، الطالب أو الباحث في سلك الدكتوراه، اتصل بوالد الضحية لاغا وليد الله يرحمه، وقال بأن المتسبب في وفاة ابنه الهالك هو نفس الشخص الذي تسبب في الحادثة التي وقعت منذ يومين مضت، وطلب مني أن نطرق باب التشكي على أساس أن التكييف القانوني الذي أعطي للواقعة السابقة أنه ليست أنها تتعلق بقتل عمد وليس بحادث السير. تقدمنا بطرق باب التشكي عند السيد الوكيل العام، طلب منه أن يتقدم بشكاية في الموضوع. الآن الأمر بيد والد الهالك وليد لاغا، له الحق أن يتقدم بشكاية، له الحق أن لا يتقدم بها. سوف نرى ماذا سيقوم به أو بالإجراءات.